عندما يصبح البلغم لزج ومزعج تأتي الوصفة الطبيعية لتكون الحل الرائع الذي يخفف الاحتقان ويذيب المخاط بشكل سلس وفعال. الزنجبيل ربع ملعقة شاي صغيرة منه أو قطعة زنجبيل صغيرة طازجة يقلل الالتهاب ويمنع انقباض الشعب الهوائية ويسهل مرور الهواء ويخفف الضغط على الصدر. القرفة ربع ملعقة شاي صغيرة منها أو قطعة من القرفة، قطعة صغيرة طازجة، توسع المجرى الهوائي قليلا وتخفف السعال وتفتح الطريق للمخاط ليخرج بسهولة. القرنفل مسمار واحد منه هو مضاد ميكروبي طبيعي ومسكن للحلق، يريح الحلق من الاحتقان والتهيج. الليمون ملعقة طعام كبيرة واحدة من عصير الليمون يذيب المخاط ويعزز المناعة ليصبح الجسم أكثر قدرة على مقاومة الفيروسات والبكتيريا.